هنكمل كلامنا دلوقتي على فرضية المصدر الازائي السينوبتيك والرد عليه، ولكن المرة دي هندرسه من اسلوب الالفاظ والاقتباس. ايه اللي انا بقوله؟ لو حضراتكم تفتكروا الاسبوع اللي فات، لان ده كان موضوع الاسبوع اللي فات لكن ما لحقناش نكمله. اتكلمت الاسبوع اللي فات عن فرضية البعض بيقولوها، ان بيقولوا انجيل متى ومرقس ولوقا البشرين الثلاثة دول متشابهين لانهم بينقلوا من مصدر مشترك وهو المصدر المزعوم او الوهمي مصدر كيو. اللي قالوا او نادوا بيه ما يسمى بعلماء النقد النصي، وهي بس تحت شعار الحريه اللي كنا بنتكلم عليه من شويه صغيره، من حقهم ينتقدوا الكتاب المقدس ويتعاملوا معاه كوثيقه تاريخيه ويفتروا باللي هم عايزينه. طبعا ده خطا، ده مش صح. فمصدر كيو الوهمي لا يوجد لا مخطوطه واحده ليه، عندنا اكثر من 25,000 مخطوطه للعهد الجديد، لم يكتب في اي قائمه قانونيه، رغم ان عندنا كم ضخم من القوائم القانونيه اللي كتبوها الاباء للاسماء الاصفار القانونيه. لم يتكلم عنه اب من الاباء، رغم ان هم كانوا قد ايه بيشهدوا لقدسيه والوحي المقدس في الاربع اناجيل وغيرها من اسفار العهد الجديد والعهد القديم طبعا، ولم يقتبسوا منه. ولم تستخدمه الكنيسه في الليتورجيات اللي استخدمت الاربع اناجيل في قطاعات او مقاطع القراءه الكنسيه، ورغم ذلك لم تشير لهذا المصدر الوهمي لا من قريب ولا من بعيد، واكدت بادله كثيره. ده يؤكد على عدم وجود هذا المصدر الوهمي المزعوم، وشرحت لحضراتكم اكثر من فرضيه في هذا الامر. بعض الفرضيات اللي بتقول انه المصدر الوهمي ده هو الحاجات المشتركه ما بين انجيل متى ومرقس ولوقا، ودي الاقدم. والبعض بيقولوا لا، ده متى البشير ولوقا البشير اعتمدوا على مصدرين، مصدر كيو وانجيل مرقس. يعني متى البشير جاب مصدر كيو ومعاه انجيل مرقس ونقل من الاثنين وكتب انجيل، ولوقا البشير جاب مصدر كيو وانجيل مرقس ونقل من الاثنين وكتب انجيل. فالبعض بيبقى ساعتها بيقول مصدر كيو هو ما يختلف او غير موجود في نص مرقس. معايا؟ اتكلمنا بأدلة المرة اللي فاتت على عدم وجود او خطأ الفرضيتين وغيرها من الفرضيات اللي ذكرتهم المرة اللي فاتت. المصدر كيو هو مصدر وهمي بيدعي بعض النقاد المسيحيين والملحدين وعلماء النقد النصي اللي بيفترضوا به فرضيات غريبة راديكالية، انه الكتاب الثلاث اناجيل متى البشير ومرقس البشير ولوقا البشير نقلوا الثلاثة من مصدر واحد عشان كده متشابهين. ده حاليا يمكن تسمعوا بعض المسلمين بيتكلموا يقول لك الثلاث اناجيل الازائيه، يبقى البعض حتى مش فاهم يعني ايه الازائيه وبيعدي اللقب ده، لكن ده التاريخ بتاعه اللي اتكلمنا عليه الاسبوع اللي فات والرد عليه. لكن النهارده هكمل ادله خطا هذا الفرضيه. ادرس بعض الالفاظ اللي تؤكد ادعاء ان هم نقلوا من مصدر واحد، ده غير صحيح. دراسه بسيطه جدا ومختصره لالفاظ المبشرين الثلاثه واسلوب اقتباسهم اللي يؤكد ان هم ما قالوش مصدر واحد. واكرر مره ثانيه اللي انا قلته وهقدم عليه ادله. من يدرس الكلمات وبخاصه في اللغه اليوناني للثلاث اناجيل هيلاقي اختلافات في الفاظ او تصريف او ترتيب، فلا يوجد عددين متطابقين في كل الحروف والكلمات العددين ما بين اي من الاناجيل الثلاثه، حتى وإن كان العددين يعطوا نفس المعنى، يتكلموا عن حادثة واحدة، معجزة واحدة أو غيره، إلا قلة قليلة من لما بيقدموا نص كلمات المسيح نطقها بنفسه أو يقتبسوا اقتباسات لفظية من العهد القديم. لكن غير كده لا يوجد عددين في الثلاث أناجيل متطابقين بالحرف في اليوناني. معايا؟ مما يؤكد ان الكتبة الثلاثة هم شهود عيان، بيسجل كل واحد منهم باسلوبه وبألفاظه اللي شافه واللي سمعه بنفسه، محدش بينقل من التاني، والثلاثة ما بينقلوش من مصدر واحد، لانهم لو نقلوا من مصدر واحد او نقلوا من بعض لتطابقت الالفاظ اليوناني. لو انا بنقل من كتاب باخد الاقتباس من الكتاب بالحرف. طيب لو برضو اخويا الحبيب بينقل من الكتاب ده نفسه برضو هينقل بالحرف. لما يلاقوا اللي انا قلته غير اللي هو قاله يبقى احنا مش بننقل من نفس المصدر. لكن
اختلاف الألفاظ مع تشابه المعنى يؤكد حاجة مهمة، يؤكد أن الأربعة بيتكلموا عن نفس الشيء، وهو إيه؟ هو حياة وألام وقيامة الرب يسوع المسيح. ويؤكد أن لهم مصدر واحد، مش كتاب بينقلوا منه، لا، لكن مصدر واحد أوحى المضمون، ولم يلغي الشخصية التعبير لكل واحد منهم، لكن قاد الألفاظ بتاعتهم الشخصية اللي قدموها لتكون بدون خطأ، وهو الروح القدس. بيتكلموا عن حاجة مشتركة، عشان كده متشابهين، هو حياة الرب يسوع المسيح. ولهم مصدر مشترك، مش كتاب بنقوله منه، ولكن الروح القدس اللي بيقود الثلاثة. كويس؟ أضرب أمثلة توضيحية لفظية، اللي برضه بيتابع معايا الفيديو حتى الآن يقدر يشوف هذا الأمر في بعض التعبيرات اليوناني. وأنا آسف أنا بقولها باختصار، لكن برضه عشان حضراتكم تعرفوا إن الموضوع ده عليه رد تفصيلي، مش بناخد الكلام اللي بيقولوه ونرفضه وخلاص. أولا المصدر المشترك للثلاثة اللي هو مصدر كيو، أو البعض بيسميه بروتو مارك، أو ما قبل مرقس، اللي مرقس خد منه واللي متى خد منه ولوقا خد منه. من الأعداد اللي هي متشابهة بيستشهدوا بيها على المصدر المشترك أو الاقتباس من بعض، مثلا الأعداد اللي بتتكلم على المعمودية، معمودية المسيح، بيتكلموا عن نفس الحاجة. يقول لنا إنجيل متى اصحاح 3 عدد 16: فلما اعتمد يسوع صعد للوقت من الماء، وإذ السماوات قد انفتحت له، فرأى روح الله نازلا مثل حمامة وأتيا عليه. هذا النص اليوناني، وهذه الأدلة اللي بيستشهدوا بيها. لو تلاحظوا معايا الكلمات اللي حاطط تحتها خط دي مختلفة عن اللي هيجي بعد كده، كلمات قليلة جدا اللي مش تحتها خط، هنوصل لها كمان شوية. إنجيل مرقس البشير يقول: وللوقت وهو صاعد من الماء رأى السماوات قد انشقت والروح القدس مثل حمامة نازلا عليه. هذا برضه العدد، دي الكلمات اللي تحتها خطوط المختلفة في اليوناني. إنجيل لوقا الموضوع ده يجي بين عددين ويحصل في الإحصائيات 2، ففي إصحاح 3 عدد 21 و 22 نص العدد 21 وجزء من عدد 22: وإذ كان يصلي انفتحت السماوات ونزل عليه الروح القدس بهيئة جسمية مثل حمامة. وآدي النص اليوناني، والأعداد الكلمات اللي تحتها خط هي أيضا المختلفة في الثلاث أناجيل، واللي ما عندهاش خط هي المتشابهة. لو حد يتكرم وينزل الثلاث أعداد مرة تانية على التكست هنا بالعربي يبقى كويس قوي، عشان تقدروا تقارنوا بنفسكم. متى 3:16، مرقس 1:10، لوقا 3:21 و22. التشابه في الأربع أعداد دول، عدد متى وعدد مرقس والعددين اللي موجودين في لوقا، هي فقط في 4 ألفاظ، رغم ان كان فيها ألفاظ كتيرة. ايه ال4 ألفاظ اللي تشابهوا فيها؟ كلمة كاي، كلمة روح بنيومة، كلمة حمامة، وكلمة عليه. بس كل بقية الكلمات مختلفة، رغم ان هي بتدي نفس المعنى، لكن مختلفة يا اما في اللفظ يا اما في التصريف، ومختلفة في أدوات التعريف وأدوات الوصل وغيرها. معايا؟ نسبة الاختلاف 13-4 في عدد واحد. فين النقل اللي مزعوم؟ بيتكلموا عن حاجة واحدة، ازاي يختلفوا في 13 لفظ؟ ده معناه ان هما بينقلوش من مصدر واحد. لو كانوا بينقلوا من مصدر واحد كانوا ال 13 لفظ او ال 17 لفظ يبقى متطابقين. بينقلوا من نفس المصدر، كوبي بيست. عشان كده اللي يقرأ الموضوع ده بطريقة بسيطة يتخيلوا لما يقولوا له على فكرة ال3 أناجيل دول نقلوا من مصدر واحد واسم المصدر ده كيو، وعلماء النقد النصي قالوا على مصدر كيو، يصدق. لكن اللي يدقق في اليوناني يتأكد ان الكلام ده مش صح. بيتكلموا عن حدث واحد، كل منهم بيستخدم ألفاظه الشخصية، لم ينقلوا من بعض ولم ينقلوا من مصدر واحد. المصدر المشترك هو الروح القدس
اللي استخدم كل واحد تعبيراته، ولكن خلى تعبيراته تطلع دقيقة جدا لا يوجد فيها خطأ واحد. ايه المشكلة لو نقلوا من مصدر واحد؟ فين المصدر ده؟ هل ضيعناه؟ وليه أقبل مصدر وهمي ليس عليه دليل واحد؟ ايه المشكلة لو نقلوا من بعض؟ انا ما عنديش مشكلة نقلوا من بعض، ولكن ايه ليه اقبل فرضية ما لهاش أدلة بل عندي أدلة عكسية خطأ؟ ليه اقبل حاجة لا يوجد عليها دليل؟ هو كل واحد يطلع يقول فرضية ويقول ايه المشكلة ما نقبلها؟ لا، ما ينفعش، ده ليس أسلوب علمي. حتى كمان لو وضعنا في حساباتنا اختلاف الترتيب، هنلاقي حتى الأربع ألفاظ اللي اتكلمت عليهم قبل كده دول، الواو والروح والحمامة والماء، مختلفين في ترتيبهم في العدد. يعني بنتكلم لو حطينا كمان عليهم اختلاف ترتيب الكلمات يطلع الاختلاف 100%. لكن الأعداد المتشابهة في المضمون والمعنى بتقدم نفس المعنى الصحيح تماما، كل واحد بيقدم ألفاظه، تعبيراته، تصريفات أفعاله، لكن المعنى صح لأن الروح القدس اللي قاد الثلاثة في كتابة هذا التعبير قادهم بدون ما يقدموا خطأ واحد في المعنى المطلوب. عشان كده نتأكد إن هم بيتكلموا عن نفس الموضوع، ولكن كل واحد بألفاظه، لا ينقلوا من مصدر واحد ولا ينقلوا من بعض، لأنه لو بينقلوا من مصدر واحد أو من بعض لا تطابقت الألفاظ. ملحوظة أقدر أقدم لحضراتكم كل كلمة في الثلاثة أناجيل الثلاثة على فكرة بطريقة متوازية في الأعداد اللي بيقولوا عليها متشابهة، ولكن طبعا يعني الموضوع هيبقى هصدعكم يعني هتدعوا على الليلة اللي أنا ابتديت أخدم هنا في الروم يعني. هقدم مثال تاني برضو سريع قوي للفرضية الثانية اللي هي بتاعة المصدرين، إن هو متى البشير ولوقا البشير كانوا بينقلوا من مصدرين، مصدر منهم مرقس ومصدر تاني كيو، وهو كيو ما هو غير موجود في مرقس البشير. فأحد الأعداد اللي بيقولوا ده من المصدر كيو اللي هو بس حسب الفرضية الثانية لبعض علماء النقد النصي الآخرين، اللي هو الأعداد المتشابهة في متى ولوقا وغير موجودة في مرقس البشير. على سبيل المثال، وكان يقول للجموع، وعلى فكرة ده لما فاكرين انتوا حضراتكم ابتدوا يقدموا كتب يسموه مصدر كيو، إعادة استرجاع نص مصدر كيو، ده واحد من ضمن الأعداد اللي بتبقى موجودة في كتب إعادة استرجاع مصدر كيو. وكان يقول للجموع الذين خرجوا ليعتمدوا منه: يا أولاد الأفاعي، من أراكم أن تهربوا من الغضب الآتي فاصنعوا أثمارا تليق بالتوبة. وقالوا لأنه متشابه في متى ولوقا متطابقين، ولكن مش موجود في مرقس، يبقى ده كان موجود في مصدر كيو، فمتى كان بينقل من مصدر كيو ومرقس عشان كده خد العدد ده، ولوقا كان بينقل من مصدر كيو ومرقس عشان كده خد العدد ده، فالعدد ده موجود في مصدر كيو اللي هو يختلف عن مرقس. لو درسنا مع بعض الكلام ده موجود في إنجيل متى اصحاح 3 بداية من عدد 7، فلما رأى كثيرين من الفريسيين والصدوقيين يأتون إلى معموديته قال لهم: يا أولاد الأفاعي، من أراكم تهربون من الغضب الآتي فاصنعوا أثمارا تليق بالتوبة، ولا تفكروا أن تقولوا في أنفسكم لنا إبراهيم أبا، لأن يقول لكم أن الله قادر أن يقيم من هذه الحجارة أولادا لإبراهيم. لو تلاحظوا معايا الجزء اللي متلون بأحمر ده مختلف، كل ده مختلف، واللفظ ده أيضا اللي في عدد 3 إصحاح 3 عدد 9 أيضا مختلف. إنجيل لوقا إصحاح 3 عدد 7: وكان يقول للجموع الذين خرجوا ليعتمدوا منه: يا أولاد الأفاعي، من أراكم أن تهربوا من الغضب الآتي فاصنعوا أثمارا تليق بالتوبة، ولا تبتدئوا تقولون في أنفسكم لنا إبراهيم أبا، لأن يقول لكم أن الله قادر أن يقيم من هذه الحجارة أولادا لإبراهيم. برضو الجزء بالأحمر ده مختلف. وأيضا هذا اللفظ اللي فيه عدد 8 مختلف، رغم ان هم بيقدموا نص لفظي لكلام يوحنا المعمدان، كلمة بيقولها يوحنا المعمدان بتخرج من فمه سجلوها بالحرف، عشان كده متوقعين ان هم فعلا يكونوا متطابقين لانه بيقولوا كلام يوحنا المعمدان لفظيا. لكن المقدمة مختلفة، مقدمة العددين، مقدمة الجزئين، يعني كان يقول للجموع الذين خرجوا يعتمدوا منه، ده مختلف تماما. علل الآية شكرا أستاذ أمير على تنزيل الأعداد
ربنا يبارك حضرتك. يختلف عن تعبير فلما رأى كثيرين من الفريسيين والصديقيين يأتون إلى المعمودية قال لهم. تعبيرين دول مختلفين عن بعض. فهل يا ترى مصدر كيو ما كتبش المقدمة؟ وهل يعقل؟ هو ما يقولش ان يوحنا قال؟ ويوحنا قال لمين؟ ولا بيقول تعبير ما نعرفش مين قائله وسايبه كده في النص واحنا نختار نقول التعبير ده احتمال يكون قال يوحنا المعمدان او غيره؟ وان ما كانش قال المقدمة عرفوا ازاي ان ده كلام يوحنا المعمدان؟ ولو كتب مصدر كيو المقدمة ليه متى البشير ولقى البشير لما نقلوا منه نص كلام يوحنا وما نقلوش المقدمة واختلفوا معاه؟ ده معناه هذا المصدر وهمي. لكن متى البشير ولقى البشير شهود العيان ذكروا كلام يوحنا المعمدان اللي عارفينه كويس، اللي حافظينه. ايضا ليه اختلفوا في تعبير في النص اللي هو تعبير تفكروا بدل من تبتدئوا؟ بل كتير من الشبهات اللي بيقولوها لنا الاخوه المسلمين هنا في الروم لو تفتكروا درسنا كتير منها هي مبنيه على اختلاف الفاظ المبشرين، لان هم عايزين الثلاث اناجيل يكونوا متطابقين نصح كربون. يقول لك ليه فلان قال كذا ولكن فلان قال كذا ولكن علان قال كذا؟ لان الثلاثه بيعبروا باسلوبهم. لو هترجع لكل الشبهات او معظم الشبهات اللي بتدور على الاربع اناجيل في موضوع ليه فلان قال كذا وفلان قال كذا، ده يؤكد اللي انا بقوله. ما بينقلوش من مصدر واحد. على فكره المسلمين ما عندهمش مشكله ان هم يقولوا الشبهه وعكسها، رغم ان الشبهه الاولانيه تثبت الثانيه خطا والثانيه تثبت الاولانيه خطا، ولا دي صح ولا دي صح، لان الاثنين ناتج عن عدم فهم. لكن هي اي حاجه بس يتهاجم بيها وخلاص. فدايما الشبهات الكتيره اللي تثبت اختلاف الالفاظ في الثلاث اناجيل، اللي يقولوا ليه اختلفوا في الالفاظ لان هم متوقعين ان هم المفروض يكونوا متطابقين لفظيا نسخه كربون، وده غلط. ده يؤكد اللي انا بقوله. من الثلاث اناجيل ما بينقلوش من مصدر واحد، ومش بينقلوا من بعض عشان ياخدوا بالحرف اليوناني. ثلاث اناجيل كل واحد بيكتب اللي شافه بعينه واللي سمعه بودنه، وبيكتب بس باسلوبه اللفظي، والروح القدس بيقوده. ما بيلغيش شخصيه الكاتب ولكن بيقوده تعبيراته تكون صحيحه ما فيهاش خطا، على عكس اللي بيستشهدوا بيه المشككين. فكما قلت سابقا وأكرر كلامي، لا يوجد عددين متطابقين لفظيا في كل حرف إلا بعض مما نقلوا سواء اقتباسات العهد القديم أو أقوال المسيح لفظيا. كويس؟ لو نقلوا من بعض أو نقلوا من مصدر واحد لتطابقت الألفاظ بالحرف. هقدم مقارنة دلوقتي بسيطة على قد ضعفي، أرجو تركزوا فيها. يمكن البعض يلاقي شوية أرقام كتيرة، إيه لزومها؟ لا، الأرقام دي هتنفعكم لو حد حابب يتأمل زيادة ويدرس الكتاب المقدس زيادة. وحلوة دراسة الكتاب المقدس عشان تساعدك لما تحب تحط تأملات، تبقى تأملاتك مبنية على دراسة وتوصل بالفعل لمستويات روحية حلوة في التأمل، ما تبقاش مبنية على فهم العدد خطأ. إنجيل متى 28 إصحاح، في 1071 عدد، في 13508 كلمة، في اليوناني 20300 كلمة تقريبا. إنجيل مرقس 16 إصحاح، 678 عدد، 8614 كلمة في العربي، واليوناني 12700 كلمة تقريبا. إنجيل لوقا 24 إصحاح، 1153 عدد، 14461 كلمة في اليوناني، 21700 كلمة يوناني تقريبا. إنجيل يوحنا 21 إصحاح، 876 عدد، 12211 كلمة في العربي، أما باليوناني 18334 كلمة. إيه لزوم الكلام ده؟ نشوف مع بعض. نركز على الثلاث أناجيل، متى البشير ومرقس البشير ولوقا البشير. متى البشير أكثر من مرقس البشير ب 37% و4%. واخدين بال حضراتكم؟ يبقى ازاي متطابقين او من مصدر واحد؟ لوقا البشير
أكثر من مرقس البشير ب 41.5%، يعني قرب أكثر من النص. يبقى إزاي كان بينقل منه؟ لوقا البشير أكثر من متى البشير ب 7%. إنجيل متى البشير فيه 340 عدد متفرد في المعنى. احنا عارفين ان الثلاثه مش متطابقين في اللفظ في اي عدد، الا لو بياخد جزء من عدد من انه في اقتباس لفظي بيبقوا متطابقين، لانه بياخدوا بالفعل من العهد القديم او بالفعل من نطق الرب يسوع المسيح. لكن الاعداد اللي بتحكي قصص او معجزات او احداث ما فيهاش اقتباسات مختلفين في اللفظ لكن نفس المعنى. ورغم ذلك إنجيل متى بيقدم 340 عدد متفردين في المعنى لا يوجد لهم مقابل في الأناجيل الباقيين. يعني تلت إنجيل متى بيقدم لنا أحداث جديدة ومعاني جديدة ومعجزات جديدة تختلف في المعنى عن بقية الثلاث أناجيل. مرقس البشير ب 70 عدد متفرد. لوقا البشير ب 550 عدد متفرد تقريبا، يعني قرب نص. لوقا البشير بيقدم أعداد لم يذكرها متى البشير ولا لوقا البشير ولا مرقس البشير. أعداد متشابهة في المعنى بين متى البشير ولوقا البشير 180 بس. أعداد متشابهة بين متى البشير ومرقس البشير 180. أعداد متشابهة بين مرقس ولوقا 50. أعداد مشتركة في المعنى في الثلاث أناجيل 370 عدد بس. يعني ما بين 2902 عدد 1110 عدد متشابهين في المعنى فقط، وليس في اللفظ ولا في الترتيب، في المعنى. يعني التشابه نسبته 38% في المعاني. هتلاقوا بعض الدراسات بتقدم أرقام مختلفة شوية لعدة أسباب، منها بعض الدراسات بتعتمد على تحليل تقريبي لحاجات مختلفة، أو تعتمد على ترجمات ونصوص مختلفة زي النصوص النقدية. فهتلاقوا نعتمد على السبعينية أو النص الكريتيك بتاع اليو بي اس أو غيره، هيقدم أرقام مختلفة قليلا، لكن اللي قدمته هنا يعتمد على النص التقليدي سواء العربي أو اليوناني وليس النص النقدي. اوكي؟ من ناحية الأعداد المتشابهة متشابهة في المعنى. أقدم دراسة بسيطة من ضعفي على موضوعات الأربع أناجيل وأبدأ بالاقتباسات. دراسة كنت قدمتها على قد ضعفي قوي، موضوع اقتباسات العهد الجديد من العهد القديم، في كتاب صغير هتلاقوه موجود على الموقع، عبارة عن 800 صفحة. كل اقتباس ونوعه ايه يقتبس من فين، ولفظيا عبري ويوناني ولاتيني وانجليزي وعربي. متى البشير من 1071 عدد اقتبس 88 اقتباس من العهد القديم. ركزوا معايا في النقطة دي عشان هتبقى مهمة شوية. ليه اللي عايز يدرس، اللي عايز يعني اللي بيقرا الاناجيل قرايه روحيه ممتاز جدا وهيلاقي الكلام ده مش مهم قوي بالنسبه له، ولكن اللي بيدرس الاناجيل بيحب ياخد دراسه اكاديميه مع دراسه روحيه ايضا، عشان يبقى التاملات الروحيه مبنيه على دراسه بالتفصيل، هيلاقي الكلام ده مهم. متى البشير 88 اقتباس. مرقس البشير 44 اقتباس من 678 عدد كتبهم. لوقا البشير 45 اقتباس من 1053 عدد. فلوقا الأكثر في الأعداد قليل اقتباسات، متى البشير الأكثر في الاقتباسات كثير جدا عن مرقس ولوقا. لكن الاقتباسات دي كمان شواهدها مختلفة من العهد القديم، وهعرضها بطريقتين. الأول كل سفر أو كل إنجيل، والطريقة الثانية هي المصدر من العهد القديم. ده اقتباسات متى البشير نلاقيه أكتر من أشعياء. ومهم يعني هنشر السرعة لأن الجزء ده مش هطول فيه عشان ما ازعجش حضراتكم أكتر من كده. هدخل على طول على الثلاثة اللي هم المتشابهين أو بياخدوا من أسفار العهد القديم، وأقولها برضه باختصار شديد عشان وقت حضراتكم. لكن اللي عايز يدرسها بالتفصيل أهو قدامكم. نلاحظ من تكوين إصحاح 1 عدد 27 اقتبسوا متى البشير ومرقس البشير، ولكن لوقا البشير ما اقتبسهوش. تكوين 2 عدد 24 اقتبسوا متى البشير ومرقس البشير، لكن لوقا ما اقتبسهوش. خروج 3:6 اقتبسوا متى البشير ولوقا البشير، لكن مرقس ما اقتبسهوش. خروج 3:15 اقتبسوا مرقس. خروج 13:2 اقتبسوا لوقا بس. خروج 13:12 اقتبسوا لوقا بس.
وخروج 13 15 أيضا لقى بس. أما خروج 20 عدد 12 اقتبسوا متى ومرقس ما اقتبسوش لقى. خروج 20 عدد 13 اقتبسوا متى البشير بس. خروج 20 عدد 14 متى البشير بس. خروج 21 عدد 17 متى ومرقس. 21 24 متى. خروج 23 20 اقتبسوا متى البشير ومرقس البشير ولوقا البشير. You got the idea. مش محتاج اكرر لكم كل الاقتباسات. واضح الاختلافات. ما اقتبسوش نفس الاقتباسات خالص غير حاجات قليله جدا. من هذا الكم الكبير جدا من الاقتباسات هقدم لكم تحليل ليه سريع بالارقام، لكن اللي عايز يرجع له كل واحد بالتفصيل اهو قدامكم. ولو عايز ترجعوا كمان للتحليل اللغوي بتاعه بالتفصيل اكتر وتعرفوا جابها من السبعينيه ولا من العبري ولا من الاثنين، موجود في الملف اللي قلت لحضراتكم عليه شبه كده، يعني اسمحوا لي اقول انه قاموس صغير للاقتباسات بس على قد ضعف. متى البشير ومرقس البشير ولوقا البشير اتفقوا مع بعض في الاقتباسات في 11 اقتباس بس. ورغم ذلك اختلفوا في الفاظ الاقتباس وانواعه ومقدماته. متى البشير اتفق مع مرقس البشير في 23 اقتباس منهم 11 اللي فاتوا، واختلفوا في برضه الفاظ الاقتباسات ومقدماتها. متى البشير اتفق مع لوقا البشير في 5 بس بالاضافه لل 11 اللي فاتوا. مرقس البشير اتفق مع لوقا البشير فقط في اقتباسين بس بالاضافه لل 11 اللي فاتوا. فين اللي بينقلوا من مصدر واحد او بينقلوا من بعض؟ متى البشير تفرد ب 47 اقتباس محدش شاركوا فيهم، اكثر من نص الاقتباسات رغم اهميتهم الخطيره. اي انسان عنده 3 اناجيل عنده كل الاقتباسات. مرقس البشير تفرد ب7 اقتباسات، لوقا البشير تفرد ب 17 اقتباس رغم ان اقتباساته كانت اقل. ده يؤكد اختلاف الكاتب، ولم ينقلوا من مصدر واحد ولم ينقلوا من بعض، لان الاقتباسات دي من اهم الحاجات اللي شرحوها لاثبات تحقيق النبوات. فاللي يقول لي ان المبشرين ال3 نقلوا من مصدر واحد اقول له كده انا عندي دليل عكسي، او يقول لي نقلوا من بعض اقول له كده انا عندي دليل عكسي. الاقتباسات قسمتها الانواع، معلش ركزوا معايا في النقطه دي، انا عارف ان هي زياده حبتين فمعلش تحملوني. اقتباس ده التقسيم الشخصي، لما الدراسه دي اللي عملتها في فتره زمنيه الى حد ما طويله، ده التقسيم اللي انا وضعته كمقياس بناء على كل دراسه ال 400 وحاجه اقتباس اللي قدمتها في 800 صفحه. فئه واحد النص العبري يتطابق مع السبعينيه ويتفق مع العهد الجديد لفظا، ده فئه واحد. فئه 2 النص العهد الجديد يقترب الى العبري عن السبعينيه، يعني ياخد من العبري، اللي بيقتبس بياخد من العبري ما بياخدش من السبعينيه لان السبعينيه قدمت المعنى. فئه 3 نص العهد الجديد اللي بياخد من السبعينيه ما بياخدش من العبري. تفتكروا واحد ال3 متطابقين، عهد قديم عبري وسبعينيه وعهد جديد. 2 السبعينيه قدمت المعنى فاللي بيقتبس في العهد الجديد اخذ من العبري بس لفظا. 3 اللي السبعينيه قدمت المعنى فاللي بيقتبس في العهد الجديد خد من السبعينيه المعنى ما خدش النص من العبري. 4 النص العبري يتفق مع السبعينيه والعهد الجديد يختلف عنهم في حاجه بسيطه عشان يشرح سواء باختلاف ضمير او اختصار. فئه 5 العبري يختلف قليلا عن السبعينيه اللي قدمت المعنى، والاثنين يختلفوا عن العهد الجديد اللي قدم المعنى. معنى الاثنين لم يلتزم لا بنص العبري ولا نص السبعينيه لكن شرح الاثنين. فئه 6 لو العبري بيتطابق مع السبعينيه ولكن العهد الجديد بياخد المضمون وليس الحرف، ويشترط ان هو يقول ان ده اقتباس. ناخد متى البشير في البدايه ال 88 اقتباس بتوعه، 40 من فئه واحد اللي هو بياخد عهد جديد يتطابق مع العبري والسبعينيه المتطابقين مع بعض. 27 فئه 2 متى البشير ياخد من النص العبري لفظا ما ياخدش من السبعينيه. 3 فئه 3
اللي ياخد فيها متى البشير اللفظ اللي موجود في السبعينية ما ياخدش اللي في العبري. 6 من فئة 4 اللي العبري والسبعينية مختلفين مع بعض شوية، متطابقين مع بعض ولكن يختلفوا عن عهد جديد. 7 من الفئة 5 اللي العهد الجديد بيقدم المضمون، و5 من الفئة 6 اللي برضه العهد الجديد يكون السبعينية والعبري متطابقين لكن بيقدم المضمون. ادي انواع الاقتباسات اللي في انجيل متى في الشكل البياني اللي قدام حضراتكم، اللي لسه شايف معايا اللينك او اللي بيتابع الموضوع لغايه دلوقتي. فمتى البشير اقتباساته عاده من النص العبري، عاده ما بيلجاش للسبعينيه لكن يعرفها، نادرا ما يلجا اليها، فخد حاجه و40 اقتباس من النص العبري، ادوبك 3 بس من السبعينيه. ايضا اسلوب يؤكد ان انجيله كتب بالعبري وهو ترجم الى اليوناني بنفسه، لان لو كتبوا في اليوناني من الاول لكان نسبه النص السبعيني كان يبقى اعلى من ده بشويه. انجيل مرقس البشير قدم لنا 44 اقتباس، 20 منهم فئه واحد اللي هو العهد الجديد يتطابق مع العبري مع السبعينيه، والعبري والسبعينيه متطابقين. 9 فئه 2 يبقى في اختلاف في العبري عن السبعينيه، لان السبعينيه قدمت المعنى، فمرقس البشير ياخد النص العبري ما ياخدش السبعينيه. 0 من فئه 3 مرقس البشير ما خدش عدد واحد من السبعينيه اللي بتقدم معنى، لكن خد اكتر المعنى، شرح المعنى اللي كمان موجود في السبعينيه. 9 و2 قدم المضمون، يعني ما بيحبش قوي يشرح المضمون لما يكون اللفظ واضح قدامه. مرقس البشير لما يقتبس نص تقريب من السبعينيه لو اختلفت مع العبري اهو قدام حضراتكم، ولكن احيانا ياخد المضمون من السبعينيه اللي هو فئه 5. معايا؟ يختلف عن متى البشير في هذا الامر. انجيل لوقا البشير، معلش التحليل ده انا عارف يمكن يكون غتت شويه وفعلا اخذ مني وقت طويل في دراسه هذا الامر، لكن صدقوني مفيد. وهتلاقوه بيشرح حاجات كتير لما يتكلموا عن الاقتباسات واختلافها والكلام ده، لانهم مش فاهمين معنى الاقتباسات ايه واهميتها. لوقا البشير 45 اقتباس، 19 منهم العبري يتطابق مع السبعينيه مع العهد الجديد، 5 منهم من النص العبري لما تكون السبعينيه مختلفه عنه، 2 من السبعينيه، 8 من اقتباس فئه 4، و5 من فئه 5، و6 من فئه 6. فهو يختلف عن مرقس البشير في هذا الامر. فلوقا البشير يعرف العبري والسبعينيه، يقتبس اكثر من العبري ولكن احيانا بيحب يقتبس من السبعينيه. مرقس البشير اقل بكتير من لوقا البشير، لان لوقا البشير يحب يقتبس اكثر المضمون ويشرح عن متى البشير، عشان كده فئه 4 اكثر من متى ومن مرقس، اللي هي فئه 4 دي اللي هي فيها المضمون. فاسلوب الاقتباس والشواهد المقتبسه في العهد القديم والالفاظ الثلاثه مختلفه، ازاي يكونوا نقلوا من مصدر واحد او نقلوا من بعض. ده دليل يؤكد حتى لو افترضنا ان كل منهم يعرف بقيه الاناجيل وما عنديش اشكاليه خالص فيها، لكن لم ينقلوا من بعض، لكن كان بيرشدهم الروح القدس ليكتبوا، ولم ينقلوا من مصدر واحد، المصدر الوهمي المزعوم هو مصدر كيو. ده يؤكد هذا الامر.